السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم ابراهيم من قناة متجر الكرادة للالعاب. اليوم موضوع الحلقة مالتنا راح تحكي عن الفرق بين السماعات الاستيريو والسماعات المحيطية. المحيطية نقصد بيها انه هي 7.1 او النظام ال surround sound. نحكي بالبداية عن السماعات الاستيريو، شنو نظام عملها؟ طبعا سماعات الاستيريو نظام عملها انه تعطيك صوت من اتجاهين لا اكثر ولا اقل، انه اتجاه يمين واتجاه يسار، خلاص، لا ما تعطيك اكثر من هذا الشيء، فماكو داعي نحكي انه عليها بتفاصيل اخرى. اما السماعات المحيطيه اللي هي تشتغل بنظام 7.1، هذه شنو فكرة 7.1؟ هواية يعني طبعا من يجون للمحل يريد يعرف شنو فرق انه السماعة المحيطية شنو عملها بالضبط. السماعة المحيطية بالضبط انه تنطيك الصوت من سبع اتجاهات مختلفة، يعني يكون من امامك، ويكون امامك من اليمين واليسار، ومن جانبك اليمين واليسار، ومن خلفك من اليمين واليسار. مثلا انت قاعد تلعب لعبة، خلينا نقول مثلا Rainbow، انت دا تلعب وانقتلت، متت، ما تعرف يعني شلون متت، الصوت يمنى يسرى. فانت من تستخدم السماعة المحيطية راح تعطيك صوت يعني دقيق بالضبط، انه ما راح توهمك بالصوت، ممكن تسمع انه الصوت من قدامك بس انت ما تدري، فراح تنطيك صوت مضبوط. لذلك انه نختار هاي السماعة بالالعاب الحربيه، اذا كنا نريد نلعب مثلا Fortnite، اذا كنا نريد نلعب Rainbow، اذا كنا نريد نلعب Call of Duty، اذا نلعب Battlefield، راح نحتاج 7.1. اكو سماعات 7.1 يسموها 7.1 virtual. شنو virtual؟ هو شيء افتراضي، يعني مو حقيقي 100% محيطي. دائما يسالوني، يقولوا لي نريد سماعات محيطيه على قدر سعر ما يتجاوز ال 100 دولار، فيعني 100 دولار او اقل شوية من عنده. فمن نصيحتي لكم يعني السماعات اللي تقدر تحصلها بهذا السعر او شوية اقل، يعني نجي اولا على سماعات شركة HyperX Cloud 2، سماعه ممتازة جدا وتعطيك صوت محيطي، صح virtual بس لكن صوت ممتاز جدا، وكمتانه سماعه كلش راقية ومرتبة بالنسبة لسعرها. سماعة ثانية انه تعطيك همينة سماعة صوتها حلو همينة 7.1 virtual، اللي هي ال Gold اللي موجودة، صح انه هي متانة السماعة مو قوية وخلينا نقول نازوكية يعني شوية، فهم تقدر تحصلها بهذا السعر. تقدر تحصل ال Turtle Beach ال 600 همينة ايضا. شنو السماعات؟ هسه اكيد راح يسالوني شنو السماعات اللي تعطيك صوت محيطي مضبوط او 100%. عندنا عده شركات. نيجي number 1 ال Astro، اللي هي بالضبط هاي موجودة وياي، اللي انا استخدمها استخدامي الشخصي. سماعات ال Astro تعطيك صوت محيطي 100%، يعني مستحيل خلينا نقول انه تنغدر بصوتها هاي السماعه، يعني مستحيل ما يجي يغدرك من ورا wow تقلبها عركة على جماعتك، لا، هاي السماعة راقية جدا. A 50 و A 40 من السماعات الراقية جدا بشكل مو طبيعي كاستخدام شخصي وكعالم وكناس YouTuber وجيمريه معروفين انه كلها تنصح بها. شنو السماعات اللي شوية ارخص؟ نعرف احنا هاي سعرها غالي. السماعات الارخص شوية اللي عندك هي Turtle Beach 700، تنطيك صوت محيطي كلش قوي بشكل يعني هم يعني سعرها ارخص من ال Astro. والسماعات ال Logitech G 933 ايضا تنطيك صوت محيطي حقيقي 100%. بنهاية الفقرة حبيت يعني أسألكم سؤال، شنو السماعات اللي أنتم تستخدموها بلعبكم؟ ويا ريت تجاوبوني بالتعليقات نوعية السماعات اللي تستخدموها وشنو أدائها. كل النوعيات السماعات اللي ذكرناها هي موجودة متوفرة بمكتبنا متجر الكرادة للألعاب. نشوفكم إن شاء الله بفيديو جديد، مع السلامة.